تابعوا معنا وشجعونا، ورحنا دايرين هاد القناة هادي ماشي باش نربحو منها، وإنما على الولاعة، على قبل الولاعة. حنا كادين نقربوا لكم الولاعة وكنقربوا لكم معلومات، اللي محتاج المعلومات راحنا كنقربوهم وتا حنا كنستافدو جميع. وهذا هو الفيديو وأخبار الطيور إن شاء الله غادي نبداوها. وهادشي اللي كاين الخوت، تابعوا معنا الفيديو تا الاخر، راحنا عندنا طويرات على قد الحال. نتمنى تكونوا كتولعوا معنا، قلت لكم غادي نقربكم كل